رمضان يجوزو le plus normalement du monde كيما كاع les citoyens algériens. Mais المنوض انه نوض بكري 11، 10h30، 11 نكون debout déjà. نقرا شويه قران واحد vers 1h، 1h30 نقراه، ومن بعد نستنى الظهر، نروح نصلي الظهر، نكمل عندي vers مور العصر، نصلي العصر، ندير شويه renforcement musculaire، ومن بعد تيك نستناو الاذان تاع المغرب، ومن بعد après المغرب عندك les entraînements ديالك. باين bien sûr حاجه لازمه في رمضان هما العائله، mais احنا la profession تاعنا تسمح لنا باش ما نكونوش des fois مع العائله، نكونوا على برا. اما الحمد لله على برا لقينا اصدقاء، لقينا عائلات اخرى. الحمد لله شهر رمضان كيما نقولوا c'est un mois sacré de partage et de وصلاه وعبادات. Bien sûr, autant que athlète ou joueur professionnel في Ligue 1 تواجه صعوبات كي تلعب وانت صايم، que ce soit في النهار، surtout les horaires اللي راهم يديروهم ماشي bénéfique بالنسبه للاعب كره قدم. احنا ان شاء الله التوقيت يكون دائما في الليل باش تقدر تقدم المردود اللازم من عندك. Bien sûr سبق لي ولعبت مباريات كثيره في وقت الصيام وكانت صعبه وشاقه، des fois ما تقدرش تكمل، des fois تسوفري في اليوم ديالك باش يلحق بك الاذان. ميزات تكون beaucoup plus سهره رمضانيه، surtout que ce soit domicile ou bien l'extérieur، تكون كيما قلت لك تقدم مردود لازم من عندك، parce que تلعب في النهار المردود تاعك يقل بالنسبه للعب ليلا. ان شاء الله حنايا يخزروا في هذه النقطه الحساسه حنايا اللي تخلينا نلعبوا المباريات في الليل. جد عاديه مليحه، l'adaptation تاعي من début saison كانت مليحه، surtout في رمضان. رمضان كيما قلت لك c'est un mois sacré، un mois de partage، des fois عند عائله الفلانيه، des fois عند العائله الفلانيه، des fois راك في الدار. الحمد لله راني نجوزو في ظروف حسنه وممتازه في المدينه هذه الشريفه وناسها طيبين وكرامه، الحمد لله يا رب. الماكلة simple كيما نقولوا شربة وبوراك كأيها كيما المواطنين الجزائريين، و des fois deuxième plat يكون جواز bien sûr. كل يوم ويوم، des fois صح نتقلق، des fois ما نتقلق، surtout كي يكونوا les entraînements في النهار ويدير لك des six ولا des jeux هكذايا اللي ما تحبش تخسرهم، bien sûr تتقلق. ان شاء الله نونطرينيو غير في الليل. وحادثه كرويه اللي كنت لاعب شبيبه القبائل، وكنا نلعبوا على la relégation ولعبنا ضد اولمبي المديه، كان ماتش بزاف صعب. الحمد لله on a réalisé تما les 3 points تما اللي سمحوا لنا باش ناسيريو le maintien. هذيك هي الحادثه اللي صرات لي الواعره تما في رمضان. الاسباب كما قلت لك الاسباب كانت سهله جدا، parce que l'année passée كي حبست، نسيم يطو ما حبش على الهويه اللي يحبها. صار كون نونطريني avec un préparateur physique اللي نحيوه بالمناسبه كمال بوجنان، ونحيي تاني قاعة الرياضة تاع رؤوف سيقيني والاصدقاء كاع اللي عاونوني، كانوا sur le plan moral. صح منين داك كنت نهبط في des concentrations تاعي، كنت منين داك نكره، فهمني، mais الحمد لله كيما نقولوا قعدت bien في راسي، قعدت صحيح. وين الحمد لله هذاك العام اللي تعبته العام اللي فات هو اللي كان bénéfique بالنسبه ليا، كان bénéfique بالنسبه ليا وين قدمت مردود المطلوب مني هذا العام avec l'aide تاع صحابي les coéquipiers تاعي في الفريق، que ce soit les cadres على غرارهم جابو تابتي زيتي والبقيه اللاعبين ككل، هما اللي عاونوني تسمى باش رياليزيت un bon parcours في وفاق سطيف من اللي بدات. ان شاء الله نكمل في هاد la lancée وفي هاد المردود اللي راني نقدم فيه. لعبت فيها كاع عندهم قاعده جماهيريه كبيره، بلا sans citer de noms كيما نقولوا، بلا ما نسميو الاسماوات، هم كاين malheureusement يعرفوهم العام والخاص. كيف كيف وفاق سطيف عنده قاعده جماهيريه وعنده تقاليد اللي يلعب دائما les premiers rôles. الحمد لله حنا ان شاء الله on va réaliser الهدف تاعنا هو الرئيسي اللي حيخلينا ان شاء الله باش نتكاليفيو لل Coupe africaine ان شاء الله. لا تقمص الوان الوفاق سطيف تلعب دائما les premiers rôles، عندهم ثقافه كرويه، عباد يعرفوا كره قدم، يتنفسوا كره قدم. حنا صح هنا كيما lâché le premier objectif، كنا حابين نروحوا بعيد في. في كاس الجمهورية اللي معشوقه جماهير وفاق سطيف، mais malheureusement الحمد لله، قدر الله ما شاء فعل. ان شاء الله احنا نقعدوا bien concentrés باش نحققوا الهدف البوديوم ان شاء الله، يخلينا ان شاء الله باش نكونوا participer في Coupe d'Afrique ان شاء الله. طموحاتي المستقبليه، en tant que footballeur professionnel, j'aimerais toujours progresser. حاب دائما نكون le premier sur tous les plans، نقدم مردود المطلوب مني، راك فاهم، obtenir les objectifs du club. كيما دوكا عندنا un objectif, c'est de rester dans le podium le plus longtemps possible، وكي تخلص la saison ان شاء الله و les saisons اليوم جاي ان شاء الله، كيما قلت لك، نقعدوا دائما à la hauteur و مع المردود، وان شاء الله pourquoi pas نبصم ب pourquoi pas un titre avec وفاق سطيف ان شاء الله. ولاعبي المفضل وطنيا وعالميا، عالميا ليونيل ميسي، c'est bon احسن لاعب من وقت الديناصورات حتى تقوم الساعه. ووطنيا او يلعب معايا مموش تاعنا جاب. وقدوة تاعي كاين بزاف، قدوة تاعي en Europe كاين بزاف، beaucoup de joueurs قدوة تاعي، كان كلود ماكيليلي، كاين beaucoup de joueurs اللي كنت نتبعهم بزاف، كاين بوسكاتس في الارتكاز، كاين تشافي، كاين beaucoup. لعبت، تمنيت نلعب معاهم، لعبت مع beaucoup de joueurs ملاح، تمنيت نلعب مع يوسف بلايلي. حاجة ندمت عليها هي البطاقة الحمراء اللي خديتها في نصف demi-finale CSC CRB في 20 اوت. صح، sport. رياضة أخرى، أنا نتبع غير ال football، رياضة أخرى ما عنديش حاجة. نصيحة. الصاعدين c'est beaucoup plus l'hygiène de vie تاعهم تكون en dehors du terrain، حاجة الأولى، حاجة أساسية، c'est les entraînements برا تاني، parce que le club راك تخدم، راك t'entraîner. حاجة l'essentiel كيما قلت لك، l'hygiène de vie, les entraînements تاع برا، وحياة تاع ال social media يبعدوا منها قد المستطاع.